يلا ان شاء الله نلاقي لنا شي خروف. Hi، رعبناك. Hi hi ورحمة الله وبركاته. تعال تعال، بسم الله عليك، بسم الله عليك. هذا الحكي إلي؟ ايه إلك. كيفك يا حلو؟ الحمد لله الحمد لله. شو رأيك نروح معك على البيت؟ أول شي استني لأسأله، الحلو مرتبط ولا single؟ على سنة الله ورسوله single بشرفي، ولا حدا بحياتي، حتى أهلي تبريت منهم. عز الطلب، احزر شو انت محظوظ كتير، يعني بتعرفوا من سيربح المليون؟ انت اليوم ربحته. عن جد فعلا الواحد بحس حاله ربح المليون، بس انتم عن جد عم تحكوا؟ يعني عن جد شو عم يصير؟ بس احكي له عن عيد ميلادنا، احكي له. لأقول لك شو السردة. اليوم عيد ميلادنا أنا وفوفيتي. اللهم عافينا. ايه، وقررنا انه اول شب بنشوفه بنروح بنحتفل معه، وانت كنت اول شب. إيه، انا موافق، ما عندي مشكلة، العمى بكون الي دنب اذا ما ماني موافق. لا عسلامتك، يخلي لي اياك يا رب. فشو قلت، بنروح معك على البيت ولا بنمشي بطريقنا؟ لا لا، شو تمشوا بطريقكم ما طريقكم، اعوذ بالله، زلمة على الفاضي. بس ما تعرفنا على حضراتكم. أنا سوسو يعني سوسن. وأنا فوفو يعني فاتن. وأنا عوعو يعني علاء. إيه، أحلى علاء. امشي معنا. إيه امشي لقلك، وين البيت؟ هون قريب البيت، تفضلوا. فشخة. والله لنكيف. والله لنصيف. أحلى عوعو. إن شاء الله ما تخلى وما تخيا، استني ما حدا قدي هلا الواحد. آخ، على فكرة أنت كتير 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 جذاب. يا ترى الحلو single ولا مرتبط؟ والله الحلو single على سنة الله ورسوله، يعني single ومكتر. يا دخيل قلبك، شو رأيك نبلش النهار بشي جلسة مساج من تحت دياتي؟ أو جلسة يوغا، بس جلسة اليوغا عندي بأوضة النوم، بشيل كل الطاقة السلبية منك وأعطيك مني كل الطاقة الإيجابية. والله أنت مبين عليكي مخولك صينيين، في هيك في لاحة. إيه ليش لا؟ بس أنا برأيي يعني ما حلوة نختلف ونتخانق بهذا الوقت. شو رأيكم نعمل mix؟ يعني أنت بتعملي يوغا وأنت بتعملي مساج، يعني وننبسط هيك، يعني إنه تسحبي أنت شو بدك تسحبي، اسحبي أنت، اسحبي الطاقة، أنت اسحبي الشباك، اسحبي الباب، ما عندي مشكلة. هلا أنا من جهتي كثير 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 حبيتها للفكرة، وأنت؟ أنا لك مو حبيتها وبس طاير عقلي، لك موافقة موافقة. كلياتنا موافقين، يعني كثير حبينا الفكرة، اقتراح بس على فكرة يعني نعم كأنه هيك فيك شوية ريحة مو طيبة. ايه والله. معلش بدكم ما تواخذونا، احيانا واحد بوقف تحت الشمس، بتعرفي مو احيانا بتطلع الشمس، فيعني شو رايكم اذا بفوت يعني شغله دوش ابو 10 دقائق ساعتين وبخلص وبنطلع بنعمل هدول. لا تقبرني، ليش لا تفوت ولا تفوت؟ استنى، جايبت لك برفان معي فرنسي يا حياتي. ايه هذا الفرنسي يا حياتي. إيه. ما في مثله بالكون ابدا. فعلا روايح مهفهفة والطاقة الإيجابية. وسوف غير شكل. هذا العيد شجرة. رواق. وستكونون أنتم الشجرة. ولك علاء، علاء قوم فز قوم. لك تضرب بهالشكل، قوم علاء. يا زلمة يا زلمة، فيقتني من المنام، هلا وقتك انت؟ فيقتك من المنام؟ منام يشمط رقبتك شمط. لك يا زلمة احلى منام يا زلمة. لك سوسو وفوفو قاعدين عم يعملوا لي مساج للفقرات، يوغا لعضلات الوش واصابع الايدين. حسيت حالي بحريم السلطان وانا السلطان يا زلمة. جيت انت فيقتنا يا زلمة، خلينا مبسوطين. سوسو فوفو قلت لي؟ ايه ابعت لك حمى، ما كانت بالفعل سوسو فوفو هون. ايه؟ بس ابصر يمكن باخينا عليك وسارقين البيت كله. عن جد عم تحكي؟ ايه والله عن جد، شو رايك انت؟ حتى الشرطة برا ناطرة تاخذ افادتك، بس ناطرين حضرتك تفيق من النوم. الله لا يعطيك العافية. على كل حال بس يروحوا الشرطة في حساب بيني وبينك. بعت لك حمى ان شاء الله. وحتى الشرطة كمان بتدخلوا بالمنامات.